السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شوف شباب، ان شاء الله تكونوا بخير. شوف انا ندير فيديو جديد عن صفحة قطعة، ولكن صارت لكم مشاكل بالويندوز وفورمات من السوالف وهكذا. طبعا اليوم الفيديو مالتنا عن برنامج الفيجوال ستوديو كود الخاص بالديفلوبرز السوالف. طبعا اليوم سويت فيديو سابقا كيف تثبته وتشغله يونيتي وذا السوالف، ولكن صارت اكو ابديت وشفت انا صارت اكو صراحة شغلات هم يعني ما قلت لكم اياها وراح نشرح اليوم بالتفصيل. وطبعا هذا شرح كيف تثبت الفيجوال ستوديو كود لغات الدوت نت، لغة السي شارب. فاللي يعني مثلا اذا تريد كيفية الفيجوال ستوديو تثبيته بس الفيجوال ستوديو، روح قدم على بالش اسمه، قدم على الدقيقة راح تطلع لك حاليا. بس راح نبدأ احنا راح نثبت شغلات الفريم وركس الخاصة بلغة السي شارب، اطارات العمل. نروح على جوجل كروم، طبعا تكون رابط السوالف كلهم في اسفل صندوق الوصف. اول شيء داونلود دوت نت فريم ورك 4.8. الدوت نت فريم ورك 4.8 هو عباره عن اطار عمل باللايبريز والكومبايلرز الديباجر بهذني كلهم السوالف اللي هي خاصه بلغه السي شارب. فانت طبعا كمطور تستخدم نسخه المطورين، لان الرن تايم هي نسخه الناس العاديين اللي هم بس يستخدمون الدوت نت كاي بي اي حتى يشغلون التطبيقات. يقول do you want to run apps اخذ الرن تايم. if do you want to build apps اخذ الديفلوبر باك. طبعا الديفلوبر باك هم راح تشغل البرامج، ولكن هي بتخصص بها الفريم وركس خاصه بالسي شارب. فتسوي لها داونلود. بعد ما تسوي لها داونلود راح يطلع لك بشكل هيجي، طبعا ما راح يطلع لك هذا الشكل لان اني اصلا ثبتها اوريدي. راح يطلع لك شيء انستول وتسوي انستول. طبعا انستول يعني انستول كل شيء عادي، وراح تثبت ونخلص من الدوت نت 4.7. نجي هسه للدوت نت 5.0. ال 5.0 هو اهم هو اهم فريم ورك، ولكن هذا الاصدار الخامس، هذا اصدار 4.8. طبعا اثنينات نحتاجهن لللايبرز اللي بيهن. فطبعا تشوفون حاليا يقول لي الدوت نت نحتاج بيها السي شارب 9.0 الاخر اصدار من السي شارب والاف شارب والفيجوال بيزك. طبعا راح نستخدم السي شارب. بعد ما يعني هاي تروح على ويندوز وتضغط على اكس 64 اذا انت 64 او اكس 86 اذا انت اكس 86، تحمل الاثنين وبعدين راح تطلع لك واجهه بهذا الشيء وكالعاده ما راح تطلع لك بهالشكل اللي انا مثبتها. بس تضغط انستول راح تقريبا التثبيت انا ما طول، ثبتها بسرعه يعني. وبعد ما تكملها تكمل هذين الشغلتين يفضل نسوي ستارت للبي سي. بعدين اخر شيء نجي لتثبيت نفس الفيجوال ستوديو كود. الفيجوال ستوديو كود تثبيته اسهل كل سنه. تروح بس تقول له داونلود ستيبل في ويندوز، واذا انت اي يعني بلاتفورم ثاني موجود الماك او اس واللينكس ثبت منه. فتضغط على الداونلود وراح ينزل لك ملف اي اكس اف. بس تشوفون ضغط لك هاي الواجهه تقول له انا اوافق على سياسه الخصوصيه والارجيومنت، تقول له نيكست. او تحط اذا تريد يسوي لك سيت ايكون ولا اي، وعوف نفس الشيء لا تغير باي شيء من السوالف. طبعا هاي ما راح يطلع لي تحديد الملف يعني موقع الملف، لكن راح يطلع لك اني مثبته. بس اول مره راح يطلع لك حطه باي مكان تريده وتقول له نيكست وانستول. لا انا مثبته ما راح اثبته، بس انت تثبت بس انستول. وحاليا ثبتنا هاي. هسه راح نجي من الخطوات. شو الخطوات؟ اوكي تثبت كل شيء حاليا، بس لازم اكو شغلات تسويها حاليا داخل نفس الفيجوال ستوديو كود. اوكي بعد ما تفتح الفيجوال ستوديو كود راح لك بهذا الشكل، و تروح كل ما عليك تروح على الاكستنشنز وتروح على تكتب هنا سي شارب. تكتب هنا بالبحث بالاكستنشنز سي شارب وتثبت المايكروسوفت فيجوال سي شارب. هذا الاكستنشن، او حتى تكتب سي شارب في الفيجوال ستوديو.
بعد ما تضغط على انستول وراح يطلع لك هذا الشكل يعني ثبت هذا الشكل يعني بعد ما اثبتها ب هاي من تجي تسوي مشروع لازم تسوي فولدر باي مكان. فانا راح اسوي فولدر هنا، نسوي فولدر نسميه مثلا اي مكان، راح نسميه سي شارب بروجكت. حلو تصير سي شارب بروجكت. نجي نقول له فايل اوبن فولدر، حيسهل فتح الفيجوال كود بالسي شارب بروجكت. بعد ما تروح التمرين راح تطلع لك هذه الواجهه، بس تقول له تكتب على الكود تكتب له هيك دوت نت نيو كونسول بهذا الشكل، ويلك الكونسول ابلكيشن تمبليت بالملف مالتك اللي انت حطيته. تبدأ تشوفون سوالك الكونسول ابلكيشن تمبليت والريستور نجح. طبعا احنا الحين اول ما تسوي المشروع اللي هو هذا راح تلقى كلمه هنا اسمها داونلود باكجز. فشلون تعرف شنو التفاصيل؟ راح تلقى هنا شيء اسمه الاوتبوت او يعني اوكي راح تلقى شيء اسمه باكجز. حلو هنا داونلود باكجز. الداونلود باكجز هو عباره عن راح ينزل لك 3 اشياء مهمه، اللي هو الدوت نت كور ديباجر اللي هو يساعد على تنفيذ البرنامج، والاومني شارب اللي هو احد اللايبريز اللي تسمح الاومني شارب سيرفر اللي هو حتى يفتح لك البرمجه، والريزر هو اهم شغلات تساعد على البرمجه عندك في فيجوال ستوديو كود. فعندك هنا بعد هني ما ينزل كلهن لازم على تتاكد انه هذني كلهن نزلن. بعد ما تتاكد انهم كلهن نزلن المفروض من ينزلن كلهن تطلع او تروح تضغط على هنا تحط هاي هنا وتطلع لك هذه الاشياء انه الفانكشنز السكريبت مالتك كله يتعرف. اريد مثلا اضغط مثلا ران ستارت ديباجينج يعرض لي يعني طلع لي نافذه للبرنامج. شلون؟ انا اقول لك تروح ران العفو تروح على فيو بعدين كوماند باليت تقول له بس جنريت اسيت فور بيلدينج اند ديباج تضغط هيك. بعدين ما تضغطها هاي راح تلقى شيء اسمه في اس كود. حلو شيء اسمه task.json ولانش.json. تروح على اللانش.json راح تلقى شيء اسمه الكونسول. الكونسول هذا الني هذا الكونسول وهذا علامتين كوتيشن مارك. تغير الانترنال كونسول وتسميه وتغيره من internal terminal الى external terminal بهالشكل نصيا. تكتب هذا الشيء بعدين تقول له كنترول اس وبعدين تطلع تروح على الكود ايا كان الكود مالتك تكتبه يعني ايا كان وتروح ستارت ديباجينج. المفروض من فوق ستارت ديباجينج يطلع لك هذا الشكل. طبعا راح يبني البرنامج راح يسوي له بيلد يعني يسوي له ملف دوت نت. المفروض ايش يطلع لك يعني المفروض يطلع لك نافذه. شوفوا شباب طلع لي نافذه ما داخل هاي. فهمت ليش صار هاي؟ ليش نافذه راحت طلعت؟ ليش؟ لان انا ما حاط شيء انه ميثود اقول له انه اوكي لا تسوي وقف لي النافذه. شلون اسوي؟ بس اقول له console dot read line هاي. هسه المفروض او مو المفروض هي راح كامل الواجهه اول توقف ما راح تطلع لان الريد لاين ميثود انه هي من اضغط زر الا توقف. شوفوا hello world و neither was uploaded a video about visual ستوديو كود. فهذه الطريقة كيفية تنزيل الفيجوال ستوديو كود للبرمجة في لغة السي شارب من الألف إلى من إلى. طبعا أنت إذا يعني تسند الفيجوال ستوديو كود راح تستفاد لأن قلنا لكم بعض السوالف أو التريكس تستخدمها بنفس الفيجوال ستوديو كود. هذا الفيديو مال اليوم إن شاء الله عجبكم. إذا عجبكم حطوا لنا لايك وإذا ما عجبكم ديسلايك إن شاء الله يعجبكم. وإذا أي مشكلة أو صارتكم أي مشكلة بالشرح ولا يعني هاي اكتبوا لنا بالكومنتات وإن شاء الله نرد عليكم بأسرع وقت. تنسوا اللايك والاشتراك. إذا مشترك اشترك ولايك ومع السلامة.